عندي سعال مزمن وأكح كثيرا أحيانا، وأحيانا ما أكح أرغب في الصلاة في المسجد، ولكن مع كورونا بعض المصلين ينفر مني علم أني سليم. ما توجيهكم؟ والجواب نقول خذ الإجراءات الاحتياطية، خذ معك كماما، البس الكمام، خذ معك سجادة، وحافظ على التباعد الذي بين المصلين. وإذا قمت بهذه الإجراءات الاحتياطية فأصلي في المسجد ولا عليك من أحد، وأسأل الله لنا ولك التوفيق.